لسه طول بالك ترجع تعصب. معي بعدين. روح جيبي لي واحد. شو رايك؟ اوه انا مش عم طالع هسه. كانوا عم يلعبوا هسه. لا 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 هيديك مش عم تحكي. بتعرف شو عملت لها انا؟ كانت في هسه، بتعرف شو عملت لها؟ الام تولا بلشت اعمل لها هيك فرفطتها وزتت على اذا عصبت حماي. قلب لك اياها. نفسي. بس شو قصة والله بعدين هي هيك علمتها لها بدك ترجع تعصب، ترجع تقوى. لا هسه بعدها مش معصب، هسه تزودها هيديك بالك، هسه لقطة العظمة بلشت تلعب، بس اذا رجعت تعصب طلب. لا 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 قل له ابن ابن. ابن مي. بلش تعصب. ها؟ ابن مي.